قلت بيها لون حيدر علي بهاي الحكومات، لون حيدر علي بهاي الحكومات منه ينافسه وياه بقياسه، لون حيدر علي بهاي الحكومات منه ينافسه وياه بقياسه، علي الضرغام في سوح الميادين، وعلي العملاق في بحر السياسة، علي الماراد مرمر لا حراسات، إذا نام الشعب يلزم حراسة، علي ما خلى صورة على الحياطين، علي معلق الصور بقلوب ناسه، علي ما لبس تاج ويا السلاطين، شال الفقرة حطهم فوق راسه. الله الله. هجر قصر الخلافة، هجر قصر الخلافة وبيته من طين، لأن حيدر علي الدين وأساسه، علي طلق الدنيا والملايين، الدنيا وما حوت هي ومداسه، علي طهر الطهر يا منبع الدين، ايش يحقد على الطهر غير النجاسة؟ الله. علي طهر الطهر يا منبع الدين، ايش يحقد على الطهر غير النجاسة؟ شعاره، شعاره على القوائم خبزة شعير. الله. شعاره على القوائم خبزة شعير، وكتب كتب قطر الحياة مو ترسطاسه. ما محتاج حيدر يجمع اصوات، اي والله ما محتاج حيدر يجمع اصوات، مبينة وذيك هي بلا دراسة، فقط صوت الارامل ويا الايتام يوصلن حيدر الكرسي. الله الله عليك يا ابو حسين.